عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي الطلبة في الوحدة الجديدة، وهي الوحدة رقم 6 من الكتاب المقرر، وهي المقرر عليكم في هذا المنهج بعنوان Capacitor and Inductor. هذه الوحدة تتكلم على another two devices تضاف إلى الريزيستنس، وهي الكاباسيتور والاندكتور، وحنركز اليوم على الكاباسيتور. الكاباسيتور موجودة في جميع أجهزة الكهربية وتأخذ صور وأشكال مختلفة، فمنها اللي عامل زي الألواح المتقابلة اللي هو النوع البرتقالي، منها الاسطواني، ومنها الثابت، ومنها المتغير. هذا هو المتغير، وهو إذا دققت النظر عبارة عن ألواح تتداخل مع بعضها البعض وفي بينهم مسافات. الكاباسيتور تو تيرمينال ديفايس، زيه زي البطارية، زيه زي الريزيستنس، تو تيرمينال ديفايس. وعادة الكاباسيتور يسجل عليه قيمة السعة الكهربية تبعته بوحدة المايكرو فاراد أو الملي فاراد أو البيكو فاراد، هنتعرف على هذا الكلام، والفولتج الذي يعمل عليه. هذا بالنسبة للكاباسيتور. احنا طبعا في الموضوع هذا هنقسم الشغل تبعنا إلى مجموعة من المحاضرات تتناول الانترودكشن والكاباسيتور والسيريز اند باراليل كاباسيتور، ومن ثم الاندكتور والسيريز اند باراليل اندكتور. بتوقع انه 4 محاضرات كافيه لانه نغطي هذه الوحده. الصوره التعبيريه هذه بتورجي لك الكاباسيتور هو عباره عن ديفايس زيه زي البطاريه يخزن الطاقه الكهربيه في صوره مجال كهربي من خلال شحن لوح بالشحنه السالبه ولوح موصل بالشحنه الموجبه، وبينهما ماده عازله لا يتلامسا ابدا، فيتكون في الداخل مجال كهربي. اذا هذا عبارة عن خزان للطاقة الكهربية في صورة مجال كهربي، أما البطارية فهي خزان للطاقة الكهربية في صورة تفاعلات كيماوية. طيب، الكاباسيتور يعتبر من أهم العناصر في الدوائر الكهربية، ولا يوجد أي دائرة كهربية إلا فيها المكونين هدول. الاندكتور اللي هو عبارة عن الكويل، وإذا أنت بالمناسبة فتحت أي جهاز أو أي سيركت لو وجدت الملفات هذه هي بسميها اللي هو الاندكتور، وهي عباره عن ملف. وطبعا هنا الملف عشان تبقى عارف هو يخزن الطاقه الكهربيه في صوره مجال مغناطيسي. ولديك ديفايسز اخر وهو الكاباسيتور. وطبعا اذا انت بتلاحظ معايا انه انت قاعد بتتطور في دراسه الكهربيه بزياده العناصر الدائره الكهربيه. عناصر الدائره الكهربيه عشان تقول عن حالك كهربائي لازم يكون عندك مصدر باور سورس، كرنت باور سورس، وعندك سويتشز، عندك مقاومات، وعندك ايضا كاباسيتور واندكتور. هيك انت بتوسع النطاق التطبيقات تبعتك. طيب، so far we have limited our study to resistive circuit. الريزيستيف سيركت اللي هي دوائر المقاومات، ما اخذناش اكثر من هيك. باور سورس مع ريزيستنس على التوالي وعلى التوازي، وطبقنا عليهم جميع السيركت اناليسيس، مش اناليسيس، نود اناليسيس، وبعض النظريات لتبسيط هذه الدوائر. كل العلم هذا اللي اخذناه سوف نستخدمه ايضا مع الكوندكتور والكاباسيتور اللي اجلناهم لمحاضره اليوم. الفارق الجوهري ما بين الكاباسيتور والريزيستور انه الريزيستور عباره عن ديفايس ديسيبيت انرجي. ديسيبيت انرجي يعني بيبدد طاقه او مستهلك للطاقه، ودائما الريزيستورز الباور تبعته ايش بتكون؟ بالموجب. اوكي؟ اما بالنسبه للكاباسيتور اند اندكتور هم do not dissipate energy but store the energy. إذا الطاقة التي تنتقل إلى الكاباسيتور أو الاندكتور تختزن فيه. لذلك بنقول إنه الريزيستور which dissipate energy irreversibly. إيش معنى irreversibly؟ يعني الطاقة اللي بتضيع في المقاومة لا يمكن الاستفادة منها. وأغلب الطاقة بتضيع على شكل طاقة حرارية. هذه الطاقة الحرارية تتبدد في الفراغ ومن ثم لا يمكن الاستفادة منها. أما بالنسبة للاندكتور والكاباسيتور فإن الطاقة التي تصرف عليه من البطارية تختزن في صورة إما مجال كهربي بالكاباسيتور أو مجال مغناطيسي، ويمكنك الاستفادة منها عند الحاجة. وهذا كلام مهم جدا، لأنه أنت في بعض التطبيقات عندما يكون التيار الكهربي تبعك متقطع، فوجود الكاباسيتور إيش بيعمل؟ بيعمل زي الخزان الاحتياطي. إيش معنى خزان احتياطي؟ بضمن لك تدفق مستمر من الشحنة. يعني أنا بمثل لك إياها بإيش؟ بإنه أنت عندك خزان من الماء، هذا الخزان من الماء فيه دائما استنزاف للووتر، وفي عندك هنا
مصدر لمين؟ مصدر للووتر بيجي من وين؟ من المضخه هاي وبخزن في الميه. هلقيتها تخيل معايا انه هذا المصدر فصل لمده 10 دقائق. انت هنا مش هتشعر انه فصل لمده 10 دقائق، ليش؟ لانه عندك مخزون من الماء لا زال بيعطي لك تدفق مستمر، وبالتالي البيت تبعك ايش بيعمل؟ بيستفيد من الماء بشكل مستمر، في حين انه الماء اللي جاي من هنا انقطع لمده 10 دقائق، وبالتالي لو انت معتمد على مصدر الماء انك تحصل عليه من الترومبه المضخه مباشره للبيت، اول ما بتقطع الميه مش هتلاقيها هنا، فتتوقف معك الايش؟ الامور. فبالتالي الكباسيتور بيلعب نفس الدور زي خزان. الكباسيتور لو انت اطلعت على الكباسيتور في دائره الفلاش تبع الكاميرا، طب ما انا ليش ما اضوي الليد فلاش كاميرا بالبطاريه مباشره؟ فبالتالي لو انت جبت اللي هو الباور سورس تبعك موجب وسالب وشبكته على مين؟ شبكته على اللي هو اللايت تبعك، فمجرد ما تشبكه مع اللايت ايش هتحصل؟ هتحصل على اناره خفيفه جدا واهيه لا تستطيع انك تلتقط بها صوره. اذا انت استخدمت الفلاش، فبالتالي ايش معنى فلاش؟ معناته ضوء خاطف وسريع. تقوم الدائره الكهربيه لما توصلها هنا بتمرير شحنات موجبه على الكباسيتور وشحنات سالبه على الكباسيتور، وتنتقل الشحنات بصوره مستمره لعندما الكباسيتور يشحن بالكامل. الان بفصل البطاريه وبشبك مع مين؟ مع اللايت سورس. لقيتها وظيفه الكباسيتور انه حيعطي لك الطاقه في لمح البصر في فتره زمنيه صغيره، فبيطلع معك هنا وهج من الاضاءه بنسميه الفلاش لايت الذي يستخدم في التصوير. اذا انت ايش عملت؟ نقلت الطاقه الكيميائيه التي تنساب عبر الدائره الكهربيه ببطء، خزنتها في داخل الكباسيتور الذي يستطيع ان يختزل بهذه الطاقه في صوره مجال كهربي، وفي لمح البصر بيسلم لك اياه. اذا انت لما قللت الزمن زدت الاضاءه، وبالتالي هذه الاضاءه اصبحت مفيده لمين؟ للكلام اللي احنا بنتكلم. خلينا نشوف مع بعض كيف بتكون الكباسيتور وايش هي خصائصه وايش هي المعالجه الفيزيائيه تبعه. الكباسيتور از ا باسيف اليمنت، واحنا صنفنا جميع العناصر الدائره الكهربيه الى باسيف واكتف. الاكتف اللي هي بتولد انرجي، اما بالنسبه للباسيف اللي هي بتمتص الطاقه. طبعا الكباسيتور يعتبر انه بيخزن الطاقه بيمتصها وهو من نوع الباسيف، لكن في نفس الوقت ايش؟ بيقدر ايش يعطيك اياه، لكن تقدرش تقول انه من الاكتف اليمنت. لو انت جبت الكباسيتور وحطيته من هون الى 100 سنه سيبقى لا يحمل طاقه. متى بيحمل طاقه؟ لما بتشحنه عن طريق ايش؟ البطاريه. زي البطاريه هي المصدر اللي هي الطاقه الكهربيه اللي هي الاكتف. Capacitors are used extensively in electronic communication, computer and power system. For example, they are used in the tuning circuit of the radio receiver and are used as a dynamic memory element in the computer system. اللي هي الذاكرة الديناميكية. أما بالنسبة للكاباسيتور فهو يعرف على أنه consist of two conducting plate material موصلة separated by insulator، وتسمى الانسوليتور في الحالة هذه داي الكتريك. واطلع معايا هنا تو بارل الكاباسيتور عبارة عن لوحين متوازيين من مادة موصلة وليكن الألمنيوم، وفي بينهم فراغ. هذا الفراغ قد يكون هواء لأنه عازل، أو ممكن يكون ورق أو شمع أو فلين أو أي مادة من المواد. إذا in many practical applications the plates made of aluminium foil which are dielectric, while the dielectric may be air, ceramic, vapor and mud. هذا بالنسبة لمين؟ لتكوين الكباسيتور. واضحة الفكرة؟ والكباسيتورز ممكن يأتي بأشكال وأحجام مختلفة حسب التصميم تبعه. الآن نأتي إلى موضوع كيف يشحن الكباسيتور. لقيتها اللوحين اللي أنت صنعتهم وبينهم مادة عازلة، بتوصل واحد بالطرف الموجب للبطارية والثاني بالطرف السالب للبطارية. ماذا يكون لديك؟ يتدفق التيار في هذا الاتجاه، فتنتقل الشحنات الموجبة إلى اللوح الموجب وتنتقل اللوحات السالبة إلى اللوح السالب،
وتستمر عملية هذه الحركة في الشحنات طالما أن فرق الجهد على المكثف أقل من جهد البطارية. متى تتوقف هذه العملية؟ عندما يصبح جهد البطارية يساوي جهد إيش؟ الكباسيتور. لذلك when a voltage source V is connected to a capacitor, the source deposits a positive charge Q plus on the plate and the negative charge on the other plate. The capacitor is said to store electric energy. لأنه إيش بيتولد ما بين اللوحين؟ بيتولد مجال كهربي من الشحنة الموجبة إلى إيش؟ إلى الشحنة السالبة. هذا المجال الكهربي هو صورة من صور الطاقة. The amount of charge stored represented by Q directly proportional to the voltage applied. تبع البطارية. كل ما زاد الفولتج كل ما زادت الشحنة المخزنة. وفي النهاية بيكون عندك علاقة طردية إنه Q تساوي ثابت التناسب في V. ثابت التناسب هذا بنسميه الكاباسيتنس اوف ذا كاباسيتور، واعطي له الرمز سي واعطيته الاسم كاباسيتنس وله وحده كولوم على فولت وبدي اسميها فراد نسبة وتمجيدا للعالم فاراداي الذي يعتبر فاذر اوف الكتريسيتي. ومن هنا الفراد كمية ضخمة هائلة، ولذلك اغلب الكاباسيتورز اللي حنتعامل معاها ستكون بوحدة الملي فراد والمايكرو فراد والبيكو فراد. اوكي؟ يعني يقال انه عشان تصنع انت مكثف سعته 1 فراد، وحدة 1 فراد لازم تكون مساحته قد مساحة سطح الكرة الأرضية، حاجة زي كده. فكلمة فراد كبيرة جدا، عشان هيك اغلب الكاباسيتورز حتكون بايش؟ بوحدة البيكو فراد والمايكرو فراد. Capacitance is the ratio of the charge on one plate of the capacitance difference between the plates. إذا عبارة عن نسبة ما بين الشحنة على فرق المطبق على لوحي المكثف. هذا بالنسبة لمين؟ للمعلومات اللي بدي تعرفها الآن. خلينا الآن نشوف بعض الخصائص الأخرى للكاباسيتورز. The capacitance C of the capacitor depend on the physical dimension of the capacitor. يعني مساحة اللوحين، المسافة بين اللوحين ونوع المادة العازلة، ولذلك في عندي علاقة أخرى للكاباسيتور اللي هي السي بتساوي إبسلون مضروبة في مين؟ في مساحة المقطع على مين؟ على دي. وهذا للكاباسيتور اللي هو البارل بليت كاباسيتور اللي هو من اللوحين المتوازيين. طبعا في اللي هو سلندريكال كاباسيتور وفي عندك اللي هو سفيريكال كاباسيتورز. الأبعاد الهندسية تبعته تتغير وبالتالي العلاقات هذه تتغير. ولكن بصفة عامة احنا هنتعامل مع مين؟ مع البارل بليت كاباسيتور. كيف بدك تحسب السعة تبعته؟ إنه إبسلون نوت أو إبسلون مضروبة في A على دي. الاريا هي مساحة كل لوح، إذا هي المساحة مساحة أحد اللوحين. أما بالنسبة للدي هي المسافة الفارقة بينهما. أما بالنسبة لإبسلون فهي بنسميها البيرمياتيفيتي كونستانت اللي هو ثابت النفاذية أو السماحية. وكلما زادت قيمة البيرمياتيفيتي كونستانت كل ما كان الكاباسيتنس ايش؟ أعلى. ولذلك لما أنت بتتكلم عن الفراغ له ثابت سماحية معين، يعني بمقدار انه بيتحمل عزل كهربي لفتره لمقدار شحنه معينه، بعد ذلك تستطيع الشحنات انها تنتقل من الموجب الى السالب. اذا انت حبيت تزيد العازل اكثر فبتحط بلاستيك، بتحط ورق، بتحط مايكا، هذه كلها مواد عازله. اما اذا اعتمدت على الهواء فانت ايش؟ محدود بقيمه الشحنه اللي بتخزنها، لانه بعد هيك بيفقع الجهاز. ايش معنى بيفقع؟ معناته بصير تفريغ كهربي. ايش معنى تفريغ كهربي؟ انه الهواء بتأين فبتحول الى موصل. الكاباسيتنس تعتمد على 3 متغيرات. لاحظ معي. اول شيء بتعتمد على مساحه اللوحين المتبادلين، كل ما زادت المساحه كل ما كانت الكاباسيتنس اعلى. اما بالنسبه للمسافه دي كل ما قلت المسافه الفارقه ما بين اللوحين كل ما كانت ايش؟ الكاباسيتنس اعلى. طبعا انت ما بتقدرش تقرب المسافه الا بقدر معين حسب الماده العازله الموجوده. وطبعا لما انت بتكون المسافه قليله لا ينصح ابدا انك تتركها للهواء، لانه مجرد ما يتلامس التو كوندكشن على طول بصير عندك ايش؟ تفريغ كهربي بنحرق الكاباسيتنس. اما بالنسبه للعامل الثالث اللي هو البيرميتيفيتي كونستانت، كل ما زادت كل ما كانت الايش؟ الكاباسيتنس اعلى. اذا انت بتتعامل مع الموضوع هذا بالتمام والكمال كما تعاملت مع موضوع الايش؟ لو اخذت انت موجب والسالب وحطيت هنا ريزيستنس، تتذكر ظهر معك
قانون اوم، ار ايش بتساوي؟ في على اي. الان انا ايش عملت؟ اخذت نفس الباور سورس ولكن حطيت ديفايس اخر، ايش سميته؟ سميته كاباسيتور. لقيت هذا الديفايس ايش عمل؟ مرر تيار قيمته اي. هنا انا عندي مر التيار اي عمل شحن للمكثف، هذا موجب وهذا ايش؟ سالب. ظهرت بدل الار قيمه فيزيائيه جديده اسمها الكاباسيتنس سي، ايش بتساوي؟ بتساوي كيو على في. الكيو هي المناظر لمين؟ للتيار، والفرق الجهد هو فرق الجهد اللي هنا. لكن هنا فرق الجهد تبع المقاومه ظهر في البسط، اما بالنسبه للكاباسيتنس وهو ظهر وين؟ ظهر في المقام. المقاومه حسبناها برضه من شغله اسمها رو في ايه على ال. متذكرين هذا القانون؟ حسبنا المقاومه من الابعاد الهندسيه. ايضا الكاباسيتور حسبناه من الابعاد الهندسيه. بدل الرو حطينا ابسلون، والمساحه هي المساحه، والمسافه ال اللي هي دي. اذا هنالك تناظر ما بين الريزيستنس والكاباسيتور. هذا بتناسب طرديا مع ال، وهذا على ايش؟ على ال. هيك مظبوط. لكن في النهايه الريزيستنس اللي هي الكميه الفيزيائيه بتاعت الار تحسب اما من الخواص الفيزيائيه في على اي، او من الابعاد الهندسيه رو في ال على ايه. وكذلك الكاباسيتنس، وهذا الكلام برضه حنتذكره لما نيجي نتكلم على مين؟ على الاندكشن. يرمز للكاباسيتنس للكاباسيتور بالرمز مين؟ بالرمز سي، اللي هو عباره عن لوحين متوازيين، يعني هذا الرمز محجوز لمين؟ للكاباسيتنس. اما لما يكون عندي كاباسيتور متغير بحط له السهم هذا. اذا كان التيار موجب والجهد موجب، او التيار سالب والجهد سالب، فان الكاباسيتور في حاله تشارجنج. اذا كان التيار سالب والجهد موجب، او التيار موجب والجهد سالب، معناته الكاباسيتور في حاله ديسشارج. اذا بقدر اقول بناء على الساين كونفكشن، اذا كانت الفي اصغر من صفر والاي اصغر من صفر، او الاي اكبر من صفر والفي اكبر من صفر، اي انهما متحدين في الاشاره، اشاراتهم متشابهه، ففي هذه الحاله يكون المكثف في حاله تشارج. اذا كانت واحده منهم بالسالب والثانيه بالموجب، فحاصل ضربهم حيكون بالسالب. اذا انت بتعرف انه الكاباسيتور في حاله ايش؟ في حاله ديسشارج. هذا بالنسبه لمين؟ للساين كونفكشن. بالنسبه ل to obtain the current voltage relation، انا بعرف انه الكيو بتساوي سي في في، وهذه الكيو هي قيمتها بتزداد من صفر الى قيمه عظمى خلال فتره زمنيه دي تي. فلو فضلت المعادله هذه بالنسبه للزمن، لظهر لدي دي كيو على دي تي بيساوي ثابت في دي في على دي تي. ونحن نعلم ان دي كيو على دي تي ما هي الا مين؟ اللي هي معدل التيار، تدفق التيار اي. اذا صار عندك التيار بيساوي مشتقة فرق الجهد، لانه الجهد دالة متغيرة مع الزمن. واخد بالك؟ الزمن بيلعب دور كبير جدا هنا، لانه انت اول ما تشبك البطارية فرق الجهد على الكباسيتور ايش بيكون؟ صفر. يبدأ يزداد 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 الى ان يصل قيمة عظمى، ثم بيثبت. خلال هذه الفترة من صفر إلى القيمة العظمى، التيار الذي يتدفق في الكباستور يعطى بالعلاقة سي بيساوي دي في على دي تي. إذا لو أنت أعطيت قيمة الجهد فبتفاضل الجهد بتعرف التيار. ومن هنا كانت العلاقة خطية ما بين التغير في الجهد بالنسبة للتيار بالنسبة للزمن وقيمة التيار، ولها سلوب. هذا السلوب لو أنت حسبته زي قانون أوم، بدل ما يعطي لك الريزيستنس اعطى لك هنا حاجه بسموها الكاباسيتنس. واضحه الفكره؟ اذا انت بتتعاملش هنا مع الجهد في، انت بتتعامل مع مشتقة الجهد او معدل تغير الجهد بالنسبه لمين؟ للزمن والتيار، فبيطلع معاه قيمه بهذا الشكل. وبالمناسبه هنالك بعض الكاباسيتورز بتكون ايش العلاقه خطيه، بنسميه نون لينير كاباسيتور. اما بالنسبه لك في الكورس هنا لن تتعامل الا مع مين؟ مع اللينير كاباسيتور. طيب نيجي الان لايجاد الجهد من التيار. يعني لو انا اعطيتك التيار كيف بدك تجيب الجهد؟ عكس عمليه التفاضل هي عمليه مين؟ تكامل. وبالتالي لما انت عندك الاي بتساوي سي في دي في على دي تي،
افصل لي الفرق الجهد لحاله وحط لي الاي لحاله. فايش بتصير عندك؟ بتصير عندك الدي في بتساوي 1 على سي في اي في دي تي. الان عشان اجيب الجهد من التيار بدي اكامل الطرفين، فباخذ التكامل تبع الدي في بيطلع معايا في اللي هي الفي على فتره التكامل 1 على سي من ناقص انفينيتي الى تي. لمين؟ للتيار اي اوف تي دي تي. ليش انا بقيت من ناقص انفينيتي؟ لانه انا عند الزيرو عند الزمن تي زيرو عندما بدات اخذ القياسات لا اضمن ان الجهد كان بيساوي صفر، يعني المكثف ما كانش امتي. فلذلك بقول عند ماينس ما لا نهايه، عندما اكون انا ضامن عند الناقص ما لا نهايه الجهد ايش بيساوي؟ بيساوي صفر، يعني عند التصنيع عندما تصنع. اما لما وصل عندي وخلال السفر وخلال الشحنات فالتقط شحنه، وبالتالي بقدرش اقول من عند الصفر عند تي بيساوي صفر اللي هي بدايه الحسابات، فبالتالي اخذت ايش؟ من عند ماينس انفينيتي. لكن لما باجي بعوض في المعادله بروح ببدا من التايم تي بتساوي زيرو، وباخذ القيمه في اوف تي اوف نوت، قيمه الجهد عندما بديت اخذ الحسابات. يعني مثلا انت الان اعطيتك انا كاباسيتور، رحت فحصت الكاباسيتور لقيت عليه جهد مقداره 300 ملي فولت او 30 ملي فولت. هذه 30 ملي فولت هي مين؟ التي زيرو. الان شبكته في الدائره الكهربيه، انشحن بزياده، فبدك تعرف قديش قيمه الشحنه بناء على التيار اللي معه. لكن تبقى القيمه الاساسيه اللي هي ايش؟ قيمه الجهد في عندما تي بتساوي ايش؟ عندما عند تي نوت. لذلك بتكون عندك في تي نوت ايش بتساوي؟ قيمه الشحنه التي كان يختزنها على السعه الكهربيه تبعته. The voltage across the capacitor at the time t0. واضحه الفكره؟ اذا انا ما كنتش ضامن انه فرق الجهد عليه بيساوي صفر، فبالتالي ما بقدرش استخدم الناقص ما لا نهايه، بروح بقول من عند الزمن اللي انا بدات فيه القياسات على اساس انه انا عندي جهد ابتدائي قيمته V and T بتساوي 0. Capacitor voltage depend on the past history of the capacitor current. يعني انت لما بتاخذ كاباسيتور بدك تعرف انه هو يختزن طاقه، وبالتالي يمتلك ميموري لانه بيخزن في داخله بعض من الشحنات من التجربه السابقه. خصائص الكاباسيتور: اول شيء الانستنتينيوس باور. اذا انت عندك التيار وعندك الجهد ماذا تبقى لديك؟ تحسب الباور. وليش كلمه انستنتينيوس؟ يعني عند لحظه القياس قيمه الجهد متغيره وقيمه التيار متغيره، لذلك قيمه الباور بتساوي في اي بتساوي سي، والتيار ايش باخذ مكانه؟ اللي هو الفي زي ما هي، والتيار اي بعوض عنه بسي بدي في على دي تي. هذا بالنسبه لمين؟ بالنسبه للباور. طيب بالنسبه للطاقه التي اختزنها هذا الكاباسيتور ايش بعمل؟ بكامل الباور بالنسبه للزمن من ناقص ما لا نهايه الى تي. هذا بجيب مين؟ بجيب الشغل ما هو الا صوره من صور الطاقه، صح ولا لا؟ وبالتالي لو انت جيت كملت لفي دي في على دي تي والسي طلعت برا، اختصرت الدي تي مع الدي تي راحوا مع بعض، فصار عندك تكامل في دي في، وبالتالي الدي في بتتغير من وين لوين؟ من في نوت الى في، يعني من صفر الى في. في الحاله هذه التكامل تبع الفي هو في تربيع على 2، اذا صار عندك الشغل الكلي بيساوي نص في تربيع. واذا عوضت عن الفي قيمه ايش الفي بتساوي؟ في بتساوي كيو على سي، فبتخش عندك كيو تربيع على سي تربيع، والسي اللي برا بتختصر معاها، فبتصير عندك نص كيو تربيع على 2 سي. اسف، نص كيو تربيع على سي. اذا هذه الصور مختلفه لايجاد مين؟ ايجاد الطاقه. وانت ايش بيلزمك غير انك تعرف التيار والجهد ومقدار الطاقه التي اختزنها. هذه المعادلات، هذه هي الاشتقاقات، وما عليك الا انك ترتب الامور. اذا this energy represents the energy stored in the electric field that exists between the plates of the capacitor. اذا ماذا يوجد داخل الكاباسيتور؟ يوجد طاقه. اذا الطاقه الكيميائيه تحولت الى طاقه ايش؟ طاقه كهربيه في صوره مجال كهربي. The word capacitor is derived from the element capacity to store energy. زي الخزان الميه اللي ضربت لك اياه قبل شويه، بنقول خزان وسعته 15 كوب، هذا خزان وسعته 30 فراد او 30 ملي فراد في صوره الكتريك فيلد. لازم we should note the following important properties.
اول خاصيه، لاحظ ان انا بتكلم على التيار يتدفق من الزمن تي الى تي نوت. هذا في فتره الشحن. في فتره الشحن الشحنه في حاله ايش؟ في حاله تزايد، مظبوط ولا لا؟ وبالتالي انا في عندي كيرف للايش؟ للشحن. بعد ذلك يتوقف، يصير عندي دي سي. حاله الدي سي، في حاله الدي سي بيعتبر الكاباسيتور في حاله ايش؟ اوبن سيركت. اذا اول ما تسمع انه انت عندك دي سي سيركت وفيها كاباسيتور، انت كل اللي بهمك الفولتج اللي على الكاباسيتور، ومن ثم بتعرف ايش؟ قيمه سعته وقيمه الشحنه المخزنه. لكن ايش وجوده في الدائره؟ هو اوبن سيركت. ليش؟ لانه التيار عنده بيتوقف، بمرش التيار مستمر، صح ولا لا؟ تو بليتس بتوين ماده عازله بمرش التيار. طيب ايش اللي حكيناه في الاول؟ كان التيار متغير. ليش؟ لانه كان بينشحن، ولما بيفرغ بيكون برضه متغير. الخاصيه الثانيه the voltage of the capacitor cannot change abruptly. ايش معنى abruptly؟ فجأة. الفولتج بيتغير ببطء وبيروح ببطء، هذا بالنسبه لمين؟ للفولتج. اما هذه الحاله لا يمكن انك تحصل عليها، انه فجأة الفولتج يكون 5 فولت يصير 6. واضحه الفكره؟ اذا دائما في عندي كيرف او زمن للتغير من قيمه عظمى الى ايش؟ الى زيرو. اذا abrupt change is not possible. اوكي؟ يعني زي ما تقول في عنده نوع من الممانعه لفقدان هذه الشحنه. ايضا the ideal capacitor do not dissipate energy. الطاقه اللي بياخذها بيسلم لك اياها بالتمام والكمال بدون ما يمتص شيء. هذا بنسميه ايديال، لكن في الحقيقه لا يوجد ايديال. هو ريال كاباسيتور has parallel model leakage resistance. وبالتالي لو انت تيجي تمثل النموذج الحقيقي انه انا في عندي كاباسيتور وعلى التوازي مع مين؟ ليكج ريزيستنس. هذا الليكج ريزيستنس هي بتمرر تيار طفيف. يعني انت حطيت هنا ما يقادر من ال 5000 شحنه. هذه ال 5000 شحنه في جزء منها تسرب، فكيف بدك تنمزج هذا التسرب؟ بتنمزجه على اساس انه في عندك مقاومه عاليه على التوازي مربوطه معها. هذه المقاومه في العاده بتكون كام؟ 100 ملي اوم. هذا الكلام لمعلوماتك فقط، لكن اغلب المسائل تبعتنا لن نتعامل الا مع حاله ايش؟ الايديال كاباسيتور. اما بالنسبه للتمارين اللي ممكن احنا نحلها على هذه القوانين، هي المثال التالي: calculate the charge stored in 3 بيكو فاراد كاباسيتور عليه 20 فولت across، مطبق عليه 20 فولت. اذا انت عندك قيمه السعه 3 بيكو فاراد وعندك 20 فولت، طالب منك تحسب الشحنه. انو قانون في هذا الكلام بأكمله؟ كيو بيساوي سي في في. السي هنا ما بينفعش تاخذها 3 بيكو فاراد، بتصير 3 ب 10 قوه ايش؟ ناقص 12. اذا انت القانون تبعك بيقول كيو بيساوي سي في في، ومتعوض 3 في 10 قوه ناقص 12 في 20 فولت، بيطلع معك 60 في 10 قوه ناقص 12. هذه هي عدد الشحنات اللي طلع معك بالكولوم. بامكانك تكتبها 60 بيكو كولوم، لكن لو انت اكتفيت بهذا القدر فانت ايش؟ حليت هذا السؤال. Find the energy stored. اذا انت عرفت الانرجي، اذا عرفت السعه وعرفت الفولتج، فنص سي في تربيع تحسب لك الطاقه. اذا مجرد ما تقول نص سي في تربيع، عوض عن السعه مره ثانيه، وعوض عن فرق الجهد تربيع. ال 20 تربيع بتصير 400، فبيطلع معك 600 في 10 ناقص 12 والوحده بالجول. تطبيق مباشر على قوانين. السؤال اللي بعده برضه تطبيق مباشر، ولكن اعطالك داله الجهد وطلب منك تحسب التيار. احنا بنعرف اذا اعطي الجهد بفاضل الجهد بعطيني التيار. اذا مجرد ما انت تكتب القانون اللي انت عارفه، اي تساوي سي في دي في على دي تي، فعندك السعه 5 في 10 هو ناقص 6، لانه المايكرو فراد تساوي 10 هو ناقص 6، ومشتقة ال 10 كوساين ال 6000 تي مشتقة بالنسبة لمين؟ بالنسبة للتي. إذا ال 6000 ال 10 بتطلع، وعندك 6000 في كوساين، مشتقة الكوساين سالب ساين في 6000. إذا 6000 في سالب في 10 في 5 في ساين في ساين ليش؟ ال 6000 تي. هذول كلهم لو جمعتهم مع بعض، ال 10 في 5 في 60 بيعطيك 0.3 بالسالب ساين 6000 تي. إذا هذه هي
قيمة التيار. إذا دالة الجهد بتتغير بدالة كوساين، ودالة التيار بتتغير بدالة ساين، وأنت بتعرف إنه ما بين الساين والكوساين في فرق في الفيز مقدار 90 درجة. ولذلك لما بتدرس بكرة دوائر ال RLC سيركت هيقول لك في عندي التيار يسبق الجهد أو الجهد يسبق التيار، وحنتعامل على هذا معاه مع الشابتر التاسع القادم إن شاء الله. لكن اتذكر إيش أنت استفدت من هذا المثال. إذا كان عندك الجهد بدالة الكوساين فالتيار بدالة الساين، ولو كان الجهد بدالة الساين ثق وتأكد الآي بدالة مين؟ بدالة الكوساين. دائما في فيز بينهم 190 درجة. هذا الكلام ما كانش في المقاومة. نفس الفيز موجود وين؟ في المقاومة. نيجي الآن لسؤال آخر. Determine the voltage across the 2 microfarad capacitor if the current through I هو عبارة عن 6 exponential ناقص 3000 T بوحدة الملي أمبير. الآن عندك أنت التيار وطالب منك الجهد، بتطلع على المعادلات تبعتي. عندي التيار طالب مني الجهد، إذا هذه الدالة. وطمني هنا بقول لي assume that the initial capacitor voltage is zero. إذا V naught of T VT naught بتساوي زيرو، وبالتالي المعادلة تبعتك V الكبيرة 1 على C تكامل I of T dt زائد V of T naught، هذه صارت زيرو. إذا صارت اللي عندك 1 على C اللي هي 1 على 2 في 10 6، واللي هي ال I 6 اكسبوننشال ناقص 3000 T زي ما هي في DT. الآن زي ما أنت حولت الكاباسيتنس بوحدة الفاراد، بدي أحول الكرنت بوحدة الأمبير. ال10 في 6 قوة 3 بيطلعوا برا هان، إيش بتصير؟ بتصير 6 في 10 هو سالب 3. صح ولا لا؟ هذه طبعا تخلصت منهم. السالب 6 بتطلع فوق بالموجب بتصير زائد 3، والستة مع الاثنين بتصير، إذا بصير عندك 3000 في البسط. وعندك هنا التكامل تبع الاي اس ماينس 3000 بصير 1 على سالب 3000 في نفس الداله الاكسبوننشال. فبصير عندك ال 3000 اللي في البسط على 3000 اللي في المقام بالماينس في اي اس ماينس 3000 في تي، مره بصفر ومره بتي. لما بتعوض بتي تطلع معاك الداله هذه، ولما بتعوض بصفر هذه بتصير ايش؟ بتصير بواحد، لانه اي اس صفر بواحد، فاي اس واحد بالسالب سالب، فبتصير عندك ايش؟ 1 ناقص اي اس ماينس 3000 تي. هذه داله الجهد اذا اعطيتك داله التيار. انت هيك تعاملت مع دوال اسيه، تعاملت مع دوال جيبيه، وهدول اسهل ما يمكن التعامل بهما في الاشتقاق والتكامل، لانه مشتقه الاكسبوننشال هي نفسها الاكسبوننشال. واحده باخذ بالك في 1 على المتغير اللي قباله هذا. نيجي للسؤال ننهي في محاضره اليوم. هذا السؤال قد يبدو لك صعب لوجود الكاباسيتورز، وعندك 3 كيلو اوم و2 كيلو اوم و5 كيلو اوم، ومتصل معاهم 4 ملي فراد و2 ملي فراد كاباسيتور، وطالب منك obtain the energy stored in each of the capacitor. قديش الطاقة اللي اختزنت هنا والطاقة اللي اختزنت هنا. عشان تحسب الطاقة انت بتعرف ان الطاقة W ايش بتساوي؟ نص كيو او نص سي في تربيع. نص سي في تربيع، وفي عندك قانون ثاني W بيساوي نص كيو تربيع على مين؟ على سي. هذول 3 قوانين. الآن أنا عندي السي، لكن محتاج أحسب فرق الجهد هنا وأحسب فرق الجهد هنا. طيب الآن التيار obtain the energy stored in the capacitor figure show under DC condition. إيش معنى DC condition؟ يعني عملية الشحن تمت، انتهى عملية الشحن، خلصنا، وبالتالي بتصير الكاباسيتورز act as an open circuit، وبالتالي بشيل الكاباسيتور الأول وبشيل الكاباسيتور الثاني، ومكان الكاباسيتور الأول بيكون عندي بوتنشال مقداره V1، وهنا بيكون عندي بوتنشال مقداره V2. الآن قيمة V1 هذه هي نفسها قيمة الجهد على المقاومة، وإذا عرفت التيار اللي مارق في المقاومة بتعرف فرق الجهد، لأنك بتضرب في المقاومة 2 كيلو أوم بتعرف قيمة الجهد. أما بالنسبة للفرع هذا، فهذا لما صار هذا اوبن سيركت
هذه المقاومة بطل لها وجود، وبالتالي أنت محتاج الجهد على النقطة هذه والنقطة هاي من خلال التيار الذي يمر هنا. إذا حسبت التيار الذي يمر في الأربعة تضرب I في 4 تطلع لك فرق الجهد على مين؟ على الكباسيتور. طيب التيار I حيطلع من هنا حيوصل للنقطة هذه، حيتفرع جزء إلى الأسفل وجزء وين؟ إلى اليمين. الجزء اللي على اليمين هو اللي بهمني، فبالتالي أنا ممكن أستخدم، لأنه هذول المقاومتين هذه وهذه على التوالي وهم الاثنين على التوازي مع حال. إذا قيمة التيار، وهذا حلينا عليه مسائل كثير، اللي باللون الأحمر بيساوي قيمة ال6 ملي أمبير ضرب المقاومة الثانية اللي هي 3 على مجموع المقاومات. إذا هيك أنا بكون حددت من تحليلي للدائرة أن قيمة التيار الذي يمر باللون الأحمر هو 6 ملي أمبير في 3 أوم على حاصل جمعهم، وتطلع معايا 2 ملي أمبير، لأنه بتكلم على 6 ملي أمبير وهذول ما لهمش وحدة، فطلع معاك ايش؟ 2 ملي أمبير. إذا أنت عرفت إنه هذا فيه 2 ملي أمبير تستطيع إيجاد فرق الجهد على النقطة هذه اللي هو فرق الجهد على الكباسيتور. إذا ال V1 بتساوي 2 في I، والاثنين من وين؟ بال2 كيلو أوم في I، والكيلو في الملي أمبير بيعطي لك بالفولت 4 فولت. إذا قيمة الطاقة المختزنة على الكباسيتور هي نص سي في تربيع، وقيمة الطاقة في الحالة هذه بتساوي بالجول 16 في 10 ونص 3. لاحظ انه المش اناليسيس والنود اناليسيس والثيفنين كلهم بيخدموك هنا برضه، مظبوط ولا لا؟ لانه تعاملنا واحد. طول ما انت بتتكلم على دي سي سيركت الكباسيتور سهل لك الموضوع لانه صار اوبن سيركت. وبالنسبه للموضوع الثاني في 2 المره هذه 4 اوم في التيار 2، فصار عندك 8 فولت ونص سي في تربيع. السي تبعتك قديش قيمتها هنا؟ 4 ملي فاراد اللي هي 4 في 10 ونص 3 مضروبه في مين؟ في فرق الجهد تربيع 8 فولت اللي هو 64، بيعطيك 128. لاحظ انه القيمتين حسبناهم مع بعض، وطبعا لانه سعه الكباسيتور الثاني اكبر من الاول فكانت لا شك كميه الطاقه اللي اختزنها ايش؟ اكبر. طبعا حترك لكم مجموعه من المسائل والتمارين. هذه المسائل والتمارين هي نفس الامثله اللي حليناها، بتمنى منكم تعملوا تطبيق مباشر عليها وتحسب المطلوب، ونلتقي في المحاضره القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.